عليكم، تحية كشفيه. كما كتشوفوا دابا حنا في غابه معموره في المعسكر ما بين فرع الرباط وفرع طانطان. ودابا غناخذوا بعض الارتسامات عند بعض الافراد وبعض القاده. ودابا يلاه بينا باش نمشيو عند القائده مريم. يلا قائده مريم، قائده مريم، تحية كشفيه. جيت باش نسولك على كي جاك اول ثاني نهار، عفوا ثاني نهار في المخيم، والارتسامات ديالك على الاجواء وكي دازوا هاد الايام، هاد اليومين. بسم الله الرحمن الرحيم. مخيم تبارك الله كان في المستوى بانسجام الافراد مع القادة ديالهم، وكذلك انسجام الافراد الرباط مع افراد طانطان. تبارك الله افراد طانطان كانوا في المستوى ونشيطين، تبارك الله عليكم. كنحييكم من هذا المنبر، وكنشكر جميع القادة اللي ساهموا في انجاح هذا المخيم، وكنتمناو خير باقي لنا غدا ان شاء الله يدوز بخير وعلى خير. وتحية كشفيه. شكرا، تحية كشفيه. دابا نخليكم مع بعض الابتسامات. Bye bye.